معلومات غالبا ما كنتش تعرفها عن الحيوانات. الجزء التاني، تعرف ان الكنغر ما بيشربش الماء تماما عشان لو شربها ممكن يموت، ولكنه بيروي عطشه من خلال الماء اللي جوه الحبوب اللي بياكلها. طب كنت تعرف ان الزرافة بالرغم من طول رقبتها ده ولكنها لا تمتلك اي احبال صوتية، وعشان كده الزرافة ملهاش صوت؟ طب تعرف ان فترة الحمل الانثى الفيل في حدود السنتين تقريبا، وفي حالات استمرت ل4 و5 سنين كمان؟ طب تعرف ان الدببة الكيوت اللي بتعيش في القطب الشمالي دي هي اكتر الحيوانات المفترسة على وجه الارض؟ ما تنساش الشير واللايك. كان معاكم اسلام احمد.